اليوم رجعت لكم بتحدي مع الفريق. جاهزين؟ جاهزين. لك وانتو؟ جاهزين. وهلا صار لازم اشرح لكم التحدي بالتفصيل، وبنفس الوقت اعرفكم على الشباب والصبايا. ليس، علي، يحيى غني عن التعريف، وعلاء يلي بيطلع على التصوير وبيرجع بيترك وبيرجع. نروح لعند الصبايا. روان والما بيعرفها خليكم ارجعوا اعترفوا، ارجعوا على الفيديوهات القديمة. والكوبرا. كوبرا؟ وال يعني كوبرا يعني ضخمة، يعني انت رئيسة الفريق. ايوه، لا يا مور. نملة. نملة، لا يا مور. العظيم خرب علينا، خلص. نرجع على الشرح، صار وقت نشرح الفكرة. يلا تفضل. okay تفضل استاذ. يا جماعة، التحدي هو تغميض العين، والصبايا هن اللي رح يتغمضوا عيونهم، تمام؟ حلو. وانتم اللي رح تختاروا واحد من الشباب، والتحدي رح يكون انكم من ايديه الشاب اللي رح تختاروه مفروض تعرفوه من لمسة الايدين. واللي بيخسر انكم تعرفوا الشاب. صح. واللي بيخسر بده ينزل هون. هون. اذا ما عرفتوا، اذا صوت يا اذا اخوان. الصبايا وحده منهم ما عرفت الشاب يلي اختارته رح تنزل زين زين، دوس لي المي، دوس لي المي، دوس لي، دوس لي المي. قولي شو عم تحكي؟ برد يا جماعة، اقسم بالله برد. تعال. إيه، بس تعال. بدي اقول شيء، ليك الجاكيت اللي لبسته قد ما برد وحياة عن جد برد. تعالوا تعالوا، كنزه كنزتين ولسه في داخلية، شايفين؟ عن جد برد، برد. خالصين يا اذا اخوان. هن فازوا شو حيصير؟ انت رح تنزل. انا رح انزل. لا يلي رح بس بعد أنزل بعد بالمسبح. شوي، بعد شوي العطرة، العطرة شوي، روق بس شوي. العطرة على مين؟ على هاد، مش على هاد. لا ولا على حبيبي، لا هاد، ولا على حبيبي، هاد، انا ولا على اؤمن هاد. بحظي وبشطارتي، ما حدا رح يعرف. اول شيء تفضلوا اشلحوا الاكسسوارات، يلا. اول شيء غمضوا لنا عيوننا نحن لانه بدنا لا شو ايه اسمه. ايه، بس بدي يشلحوا اول شيء يشلحوا الاكسسوارات هلا مين عادي. انا رح اختار؟ هلا بتختاري، بس يشلحوا الاكسسوارات. ليه انا بتعرفين من رقبته خلصانه، ما هو سنسيل طويل. ممنوع غير من الايدين. اعطيني شوي. تمام. اعطيني شوي. ايوه. اوه ليك الاكسسوار. اعطيني اعطيني ليك اعطيني. يا حبيبي. اي قطعه ب1000، قرب وجرب. اي قطعه ب1000 ليرة. اعطيني اي قطعه ب1000. الله الله يرزقك، الله يرزقك عمو. صف على دورك، صف على دورك، على دورك. صفوا بمحلكم، كل واحد صف محله. ايوه. شو هدول ذهب؟ هدول قبرنا اذا بتبيعهم الفار يا معلم بتشتري جماعة. iPhone 16 Pro قبرنا Max. الفار. هدول اذا بتبيعهم شو بتشتري فيهم؟ شو ضل؟ بس. شو هاي؟ شلح، يلا يلا، لمسة ايدين حبيبي. حسسني اخذني على السجن يا اخي، بشلح لك رباط. هاي هاي لا ما بتنشلح. okay. مخفية. انت ما معي شيء. وهي شو؟ هذه من ال baby تبعي. حطها انت وال baby تاعولك. انا ليك بس مثل انا ما بشلح. من لمسة ايديك، من ضحكة عينيك بتنفس. انا هول كلهم مشان اداء. okay، قلت اليسا، يلا. معلم انت كثير عم تدحش انفك بالكاميرا. معلش. معلم انت انفك طويل، بدك شهادة سواقة فيه. حسدوني على الباذنجان اللي عندي، حسدوني. نرجع هلا على الموضوع. يلا يا تمام؟ جماعة. عن جد خلص خلص okay. المزح، خلص تفصيل. okay. نرجع على الموضوع، تمام؟ هلا مين رح بتحب تبلش، انت او هي؟ طب انا لا، مين بدي لحظة. اختار؟ رح تختاروا. okay، ما ننسى هي نسينا. تفضلي اختاري حدا من الشباب. عندك ليس، عندك علي، ليه بدها تختار؟ عندك يحيى، وعندك علاء. علاء. تفضل من لمسة الايد. اختار يحيى خيي. okay. وهون بيكون معنا هذا الشخص. يحيى. ليا اختارت اخوها يحيى. الله خيي يا خيي. يلا يلا بسرعة. خيي. okay، دخلك. تمام. okay، بسم الله. روان، مين رح تختاري من الشباب؟ عندك ليس، علي، يحيى، علاء. انا ما فيها يحيى تختارني، مختار، انا يحيى مختار. okay، هذا اختاره. انا مختاره. باستثناء هذا اختار. كان عندي معاملة خلصنا. يلا okay. shut up. ليس. يلا، روان اختارت ليس. حس حالي باسم المصيبة. لا. هل معقول تتفقوا؟ انا حس حالي باسم المصيبة. كانت اوضح. حسيت حالي بالمدرسة. لا، اخذ بده بنتين بعد. لا لا لا. wow. بعطيه بنتين. يلا. okay، يلا نرجع على موضوعنا. تمام تمام، بس والله باسم النصيب بحب وجدان، انا بموت عليها. نرجع على موضوعنا. ليش صار وشي احمر؟ عم نمزح. يلا، مين بتحب تبلش اول وحده فيكم؟ حجر ورق مقص. حلو. حلو. يلا، انت انت- انت- دي. هي رح تبلش. غمضوا لها. تفضلي اربطي لها عيونها، يلا. خبريني، خلينا على الكاميرا. ايوه على الكاميرا، على الكاميرا، ايوه ايوه ايوه. ايوه. ليك هي بحسها عم تشرب ما عم تربط عيون. ممنوع. كان فيني ممنوع. والكرامات. كان فيني ساعدك قلت لك. شراتي. شراتي. صفوا شباب شباب شباب. انت شو دخلك انت؟ شباب صفوا. ايوه غير ترتيبي. okay دخل. انت شو بك انت حشر حالك هون؟ سمعتكم بس لمسة الايد bro بكون متفق. كيف هبط؟ هاي راه مكانكم يا شباب. okay كلكم جاهزين؟ جاهزين. يلا يلا قلبي تفضلي. يلا لمسي اول واحد. هذا رئيس؟ okay ايه هون. ايوه هذا ليس؟ لا. طيب مين هذا معقول يكون؟ وين؟ هون هون. ايوه سكي. هذا ليس؟ هذا مبين. لا لا. bro لانه انا كمان. هذا ليس. يلا يلا. هاد هاد هاي لحظة شوي. هاد لا لا. رجعي من الاول. رجعي من الاول. يلا من الاول هون. من الاول. من الاول هون. okay okay هون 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 هون. هي شايف ما انا شايفه هي. okay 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 انا عامل هون. هيدا ليس. بس كيف انا النبض هون صار 1000 على فكرة. لا لا بس تعمل بروفا. انا ساعة من بعد من قدامي. بس خلوني احكي هون معروف مد ايديك. هيدا ليس. اللقطة الثانية سكروا. هلا ال part الثاني يلي هو اكيد ليا يلي رح تتغمض عيونها. تمام؟ تعرف اذا ليا غمضت عيونها وربحت شو رح يصير فيه؟ تروح على المي. على المسبح. على جهنم. يلا يلا يلا. يا حلوين شفتوا انتوا ال piscine قبل شوي؟ ننسى انه يلي روان هي يلي كثير برد والله كثير برد. عن جد كثير برد. روان هي يلي اختارت ليس ونجحت. برافو عليها. تمام؟ مغطي عليك شيء انا؟ انا مغطي علي، انت بعدك عايش؟ الحمد لله. صباح الخير. صباح النور. اهلا. يلا بلشي غمضي عيونها. ايوه اربطي يا رب يا رب يا رب. لا لا عيني sorry مشان ما يطيروا من راسي. يا رب اعرفه يا رب. يا رب اعرفه مشان شو يلا انزل بالمي. بس بلا حضن. لك انت يحيى يلا يلا. بس الحضن. هلا بتعرفوا من ريحته. تمام. والهير هيك. خلاص يلا. ليش؟ يلا. okay بس اذا شباب، بس اذا بتريدوا ثواني ثواني هداوا بس جلسوا مشان تعطون طريق، عشان تعطون طريق. بلشي ليا. هيدا ليس، هيدا يحيى. ما بعرف. بدك تحزري يلا. ليكي حط ايدك على راسه. يا يا الله. يعني مش لا مش يحيى. برافو عليك يا ليا. يلا بدك تحزري يلا، ما بعرف يلا يلا بدك تحزري صح؟ ايدين مثل ايدين الشاشة هون. بس يلا اختاري يلا. يلا احزري يلا. يلا روح شوي روح شوي. يلا يلا. ليه راحت؟ راح. لا لا يلا معيد بالاول، معيد لا لا عيد من الاول، من عيد من الاول. يا زلمة كلهم بيجوا بعض. يلا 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 يلا. لا هذا تخني ايده، تخني من هون فيها وش هيك. بس. ما بقى تعلي اكثر من هيك. ايه ما فيك تعلي خلص لهون. هذا شو؟ ليا ليا. يلا اللي بعده، امشي امشي امشي، يلا اللي بعده، يلا امشي. هاد هون انا، هذا هو. برافو. ابو الجوز كبير، انا بس كبير. المقطع. يا شباب. انا المخرج. لا غير لبسي بس، لا غير لبسي، لا ماني شيلة، روح بس لا احكي شوي. خليه يحكي، خليه يحكي. انا المخرج، انا. تعال معي، تعال معي، حتشنو بالزاوية شباب؟ اصطفوا اصطفوا حدا. شلحه بيشلح لحاله. لا لا لا، انا نحكم علي، لازم اغير ثيابي. ارجينا الشات. كنا كنادر. يلا، يلا يا والله هيك. عدوا شلت شمال. يلا شمال انزل. لا ما في مسامحة، ما في مسامحة. العروس عرفتوه لما يكون فايت على العرس؟ لا بده يفوت الزنا على حمام، يفوت الزنا على حمام. الله صلى عليه. بده يفوت الزنا على لا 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 لا، هير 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 لحاله. لحاله. هذا احلى عقاب بالعالم. اولي. العقاب انك ما تعذبه، هو يتعذب لحاله. ليش لحاله؟ لانه الفيديو تبعه خسر. يلا let's go، واحد اثنين. يلا يلا. نامي على الهدى. يلا روح روح، ما انا اعمل لك شيء. عندنا ثلاثة. يلا واحد اثنين. بعد بعد، اعطوني مكان، اعطوني مكان. يا عمري يا عمري يا بعده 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 بعده. Wow bro. لا ممكن نساعدك كمان. طلع هنيك، هي الدرج، هي الدرج، هي الدرج. شباب. خليك هون لتنشف وتعال تحت. بس تنشف. والهير هيك. بس تنشف تعال عنا. شي جمال. يا شو شباب، صار فيه؟ جبت من البرد هون. تحتي منشفي. صرنا بنهاية الفيديو، لا تنسوا ال like. Like و share. Subscribe عشان يوصلكم كل شيء جديد. Bye bye.